السلام عليكم خوتنا من حداد لحداد، نحييكم كامل، مرحبا بكم مع وزارة العرائس. خوتنا كما عودناكم واش كاين جديد رانا نحط لكم. اليوم عندنا arrivage خوتنا médaille، ال médaille هي دخلت بقوة. خوتنا partagez لنا ال live ال maximum، راه كاين جديد، خير كبير تاع جديد، خير كبير تاع جديد. partagez لنا ال live ال maximum باش نبداو معاكم ال live تاع اليوم. قلنا ال médaille، ال médaille خاوتنا راهي دخلت بقوة، ال médaille راهي دخلت بقوة، الله يبارك. 100,000 فقط، 100,000 فقط. كاين جديد خاوتنا، كاين جديد، كاين جديد، خير كبير. partagez لنا غير live فقط. Les embrasses راهم دخلوا كذلك. يا كاع les couleurs ثاني، هاي كاع les couleurs. زيدوا طلعوا لنا ال live خوتنا، راكم 200 ما شاء الله تبارك الرحمن عليكم. رانا متواجدين في البليده، ولاد يعيش، حي جواجله، داخل marché نور، داخل سوق النور خوتنا، داخل marché نور. زيدوا طلعوا لنا ال live 250. الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله. وكاين جديد خير كبير خوتنا، كاين جديد خير كبير. وقتاش تحلوا في الشراقه؟ الشراقه السبت الجاي ان شاء الله، ماشي السبت تاع غدوه، السبت المقبل باذن الله، السبت المقبل باذن الله. مرحبا بكم. قلنا ال médaille 100,000 حسين، les couleurs تاعها كاع disponibles، وهذا 30,000 فيها كاع les couleurs كذلك. قال هذا رويش زيد المساك، هذه ال argent ال doré، هذه خاوتنا ال argent وال doré خير كبير كذلك. شحال درنا حسين؟ 60,000 زوج 60 mille هذه خوتنا، زوج ب60، زوج 60,000. شو الله يبارك ما شاء الله، 60,000 فقط، 60 فقط. argent doré. مخده خوتنا la princesse زوج 150، وهذه بريستيج 45، 45 و75. مرحبا بكم خوتنا. وسكورسي 135 6 خوتنا، زيدوا طلعوا لنا الله يبارك الله فيكم. هذا في الكبير، هذا إلاستيكي. حسين اللي ت partager لك عطي لها واحد كيما هكايا. هاي الله يبارك ما شاء الله، إلاستيك في الكبير، في الوافي، في الجاكر خوتنا، la haute qualité. 135 للستة، 135 للستة، الله يبارك ما شاء الله. ها قوة les couleurs تاوعو يا ودي، هاي الله يبارك. imperméable حسين، imperméable بزوج مخايد. les couleurs تاوعو هبال الله يبارك، هبال. وال tissu تاعو جاي في ال matelassé، ال tissu تاعو جاي في ال matelassé خوتنا، بزوج مخايد 220,000. خل هذا ال bouti رويشه، عندنا هذا ال bouti 400 350 حسين، 350 350 mille، 350 mille خوتنا. deux coussins couvre-lit تاع شتا خوتنا، تاع شتا هذايا ما شاء الله، قوة الله يبارك. روحوا الكرافط رويشه، روحوا الكوفي، واه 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 الله يبارك ما شاء الله. rideau قذيفة الهواء simple، كاين les rideaux، دوك نوريكم les rideaux اللي عندنا خوتنا. couverture تاع 150 راهي كاينه منها 150 في الالفي، 150 mille خوتنا، 150. صحيت صحيت، الموف تاعها شابه والباش شابه حسين، الباش هايلة والموف هايلة. فيكتوريا في ال une place et demie خوتنا، هذه في الخشيشنا الله يبارك ما شاء الله. une place et demie 120. ال simple شحال درنا ال simple حسين؟ 125، 125 ال simple تاعها خاوتنا. ال cravate les modèles دخلوا cravate خير كبير. هذه 3 كيلو ورطة لك حوستوا عليها بزاف. هاي الله يبارك ما شاء الله، راهي كاينه منها. les couleurs تاعها disponibles 350 خاوتنا، ماشي 370، 350. صحيت. عندنا هذه تاع 220 mille خاوتنا، في الكبيرة، هذه في الكبيرة ومحفره 220 mille، 220,000. صحيت صحيت الله يبارك. les couleurs غير الهبوب وغير الشبوب ما شاء الله، غير الهبوب وغير الشبوب ما شاء الله. 220,000، 220 mille، فيها 220 240 خاوتنا في الكبير، 220 240. خوتنا تاع 150 الف. هايلة هذه بالطبع حسين، هذه بالطبع ما شاء الله 150. كل وحده motif رويشه. كل وحده motif. شت تاع ال LV كيفاش عجبتهم. الصباح جبنا منها. هذه ال LV جبنا منها الصباح يا محمد، راهي très demandée، راهي في ال tendance ال LV ما شاء الله تبارك الرحمن. 150 150، كل motif فيه les couleurs تاوعو. صحيح حسين. روحوا les rideaux خيره، نروحوا لل rideau. مرحبا بكم خاوتنا. couverture تاع 60000 كاينه، couverture تاع 60 راهي كاينه منها خير كبير. couverture 60 كاينه منها، couverture تاع 150 راهي كاينه منها. rideau ديروا فما في ال fourgon. شو الله يبارك ما شاء الله، شو الله يبارك ما شاء الله. les rideaux عندنا جديد كذلك، les rideaux عندنا جديد كذلك. 60 60 mille 60 ورحي اللوز. قلنا ال panneau تاع ال solde رويشه. ال panneau خوتنا قوة الله يبارك. هذا وقته حسين، وقته باينة سلعة. وقته نرحيوه. وعندنا شورى ثاني على حسابه رويشه. عندنا شورى assortie شورى assortie. وعندنا هذا ال panneau، هذا وقته خوتنا فيه انا 30 انا 30 انا 30 انا 30. الله يبارك ما شاء الله. شحال نديروا له حسين؟ 150 150 mille خوتنا، 150. شو الله يبارك ما شاء الله، شو الله يبارك ما شاء الله. سلعه لوز خوتنا، سلعه لوز، والاسعار خوتنا جد مدروسه. 150 deux panneaux، 150 deux panneaux ما شاء الله. عندك هذا تاع القلوبه، وعندك تاع الحجره، وعندك مازال motif واحد اخر، القلوبه والحجره. صحيت صحيت. هذا فيه الالوان تاوعو وهذا كذلك. الله يبارك ما شاء الله. زيدوا طلعوا لنا ال live خاوتنا، راهو مازال كاين جديد. انا عجبني هذا رويشه. وراه هذا ال marbré هذا يا قوة الله يبارك. وفيه 1 mètre 50 1 mètre 50 خاوتنا، متر ونص متر ونص متر ونص متر ونص بالطبع. هذا الله يبارك ما شاء الله 180 ماشي 200 خوتنا، 180 ماشي 200، 180 وحلوز. plaid 125 راهو كاين منه، كاين منه خير كبير. تدي 4 ب500، 4 ب500,000، 4 500 mille. الشورى تاع 90 ما بقاتلناش بزاف حسينه، كاين جهد غدوه الحمد لله. هذاك هو الصح. هاي مفرشه 90,000 خاوتنا، 90 والحلوز، 90 والحلوز. هذه تخرج مع قذيفه مع القذيفه نيشان، قذيفه مع القذيفه. عندك هذه خوتنا، هذه 75 شوره وزوج مع زوج مخايد 75. عندك ال rouge brique marron noir. صحيت. ال bleu grenat، هذو هم مريقل. 75 les nappes كاين، تحبوا les nappes كاين، التلايق كذلك كاين، les chemins de table كاين، chemin de lit مازال لك حسين. صحيت صحيت باذن الله. طبليه خوتنا راهي 25 الطبلية، 25 25 الطبلية، 25 الطبلية. دوك نروحوا les rideaux، عندنا les rideaux كاين، كاين مازال كاين les rideaux، كاين جديد تاع ال bébé خوتنا 15 mille للقطعه. كي تدي paquet ماشي 90,000، 85,000 paquet، 85,000. housse بلاصة 40 وال deux places 60,000. مرحبا بكم خوتنا، مرحبا بكم خوتنا. رانا متواجدين بليده ولاد يعيش حي جوجله، داخل marché نور، داخل marché تاع النور خوتنا. اللي ما يعرفش يدير marché نور في المرسى راهو عندنا. مرحبا بكم. ال protège خوتنا une place et demie راهو ب 90,000، une place et demie راهو ب 100,000. imperméable 3 ب 10,000 خوتنا، راهي كاينه منها 3 ب 10، راهي كاينه منها خير كبير. تاع 100 mille للقطعه خوتنا، 200 100,000 للوحدة، 100,000 للوحدة، 6 600. مرحبا مرحبا بكم. ال bâche bâche سرحه حسين، سرحه في 1 mètre 50 sur 2 mètres 20. شحال درنا له حسين؟ 70,000 ورحي اللوز، 70 ورحي اللوز. شو الله يبارك ما شاء الله، قوة قوة الله يبارك ما شاء الله. و les motifs. غير tendance خوتنا، الله يبارك ما شاء الله. شو الله يبارك، هايل هايل. 70 70 الباش خوتنا، فيه الالوان. ارواحوا للوزاره، خيروا، مرحبا بكم خوتنا. ال rideau 2 متر 80، مخيط واجد مريقل fini ما شاء الله، finition très bien finie تاعو. شحال درنا له حسين؟ 125 خوتنا، 125. نعم، 125، 125 خوتنا، 125. و les motifs غير الهبوب وغير الشبوب وغير ال tendance كذلك، غير ال tendance كذلك ما شاء الله. شو الله يبارك، خير كبير خوتنا تاع les motifs. 125، فيه 2 متر 80 في العرض. شو الله يبارك هذايا، شو الله يبارك هذايا كذلك. سلعة وسومة خوتنا، سلعة وسومة ما شاء الله. دوك نجولي، دوك نجولي. ال rideau تاع 80 الف خوتنا، عاود دخلت arrivage. اللي ما داش منه يجي يدي منه، حاجة بالطبع والسعر تاعو في متناول الجميع، 80 mille، 80 mille. اللي ما داش راطع حسين، هذا التالي ما يلحقش، التالي ما يلحقش. سلعه لوز ما شاء الله تبارك الرحمن. مرحبا في الوزاره، بليده ولادي عيش حي جواجله داخل marché نور. عندنا rideau كوزينه بالطبع ما شاء الله، بالطبع ما شاء الله. زيدوا نبارطاجيو من ال live خوتنا، اضربونا ب commentaire و j'aime فضلا وليس امرا خوتنا. شو الله يبارك تاع البريق هذا المحبوب، هذايا هذا تاع البريق وراهو محبوب. شحال درنا له حسين؟ الطويل 80، وكاين القصير، والقصير 70، والقصير 70 خوتنا، راهو ب 70. وين المحل هذا؟ ربي يحفظكم، بارك الله فيكم. بليده ولادي يعيش حي جواجله دخل marché نور، دير marché نور في ال Maps راك عندنا. طرشونا خوتنا 6 20 mille، 6 ب20,000. الله يبارك ما شاء الله، سلعة مفينية ما شاء الله. 20,000، 6 ب20,000، 6 20 mille. صلاي دخلت حسين، صلاي يا خوتنا هذه 30,000. قوة الله يبارك، هايلة. 30 mille خوتنا، خفيفة فنظيفة ما شاء الله تبارك الرحمن. 30,000، 4 ب100,000، 25 mille خوتنا. orthopédique حاجة بالطبع، 25 mille خوتنا، 25 mille خاوتنا. شو الله يبارك ما شاء الله، شو الله يبارك ما شاء الله. 25، 4 ب100، 25 خاوتنا، 25. تفتحوا غدوة السبت، نفتحوا غدوة السبت من 9 للمغرب، من 9 للمغرب. صحيح. عندنا ال rideau كذلك، ال rideau في ال chargé، ال rideau في ال chargé وعاود تدخل، وعاود تدخل بقوة الله يبارك. 2 متر 80، 220,000. 2 متر 80 في العرض، 220. و les motifs خاوتنا toujours غير tendance الله يبارك ما شاء الله، toujours غير اللوكس الله يبارك ما شاء الله. Qualité قوة الله يبارك كذلك، هذا التول معروف على كل حال. قوة قوة الله يبارك ما شاء الله، 220. هذا واش عندنا رويشه؟ Tapis couloir قلنا وين تيدخل حسين؟ Tapis مومو غدوه ان شاء الله يدخل، غدوه الصباح، غدوه الصباح ان شاء الله يدخل Tapis couloir غدوه ان شاء الله. 3 و 4 و 5، 3 وال quatre وال cinq. ال trois شحال يدير حسين؟ 3 200. صحيت. وال quatre مات؟ 240. صحيت. وال cinq 270. هذو بالمدور خاوتنا، هذو كاع بالمدور. Tapis caniche واش عندك حسين؟ Tapis caniche هذا واش باقي؟ Rose crevette وال beige 260,000. هذا couloir وراو tapis. ما كاش ال gris ال tapis ما كاش. كاين couloir هذا واش كاين؟ Les chandeliers راهم كاينين، وال rond في ال caniche راهو كاين، ال rond في ال caniche راهو disponible. روحوا لل rideau قضية الهواء، واحد قال لي وري لي ماشي مشكل كاع. ال bâche ابروفيتيو منه ال maximum خاوتنا، راهو ب 70، راهو ب70,000 ما شاء الله. حوستوا عليه راهو عاود دخل بقوه، الله يبارك. قذيفة الهواء في ال deux panneaux. نعم، 1 متر، 1 متر 170. هكا حسين، 1 متر، 1 متر 170. وين تتحلوا في الشراقه؟ السبت المقبل باذن الله، le 18، le 18 يطيح بالسبت الجاي باذن الرحمن. مرحبا بكم خاوتنا، رانا جايين بقوة للشراقه. رانا في الشراقه في القرية خاوتنا، بازار يسموه الجنة خاوتنا. مرحبا بكم، بارك الله فيكم. ادعوا لخاوتكم في فلسطين، بارك الله فيكم، نحبكم في الله. ربي ينصر خاوتنا في فلسطين، ربي يحفظكم انتم فانيك. بارك الله فيكم، نحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله. وصيتكم على tapis couloir تاع البارح 5 مترات، خليتولي في la page normalement. جدة اليوم، جدة اليوم tapis couloir. ولا راكي حابة تجي تريكيبيريها، روحي غدوه ريكيبيريها و disponible مازال كاين. جيب لنا زربيه caniche في الكبيرة باذن الله. هاي كاينه commande. Normalement نهار الاثنين الثلاثة نحطوها، الاثنين ثلاثة نحطو arrivage تاع ال caniche باذن الرحمن. مرحبا بكم خاوتنا، اشتركوا في القناة تاع اليوتيوب خاوتنا، وزارة العرائس في ال officiel، يلحقكم toujours جديد. بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله. كوفيرطا 5 pièces تاع الورده وري لي كاين كوفيرطا 5 pièces، هاي خير كبير. عماد، كاين 5 pièces كوفيرطا؟ كاين. اي دوك 5 pièces، ورينا حتى موديل ولا زوج 5 pièces. 5 pièces، وراهو 5 pièces؟ ورينا تشو تاع هاي افر 530. حبة تاع الوردة هي. الورده. عندنا هذه فيكتوريا 5 pièces 530، وعندنا تاع الماركة، هذه تاع الماركة، هاي تاع الماركة ما شاء الله، فيها فيرساتشي، فيها لوي فيتون، كفاية منايا ما شاء الله، 530 كذلك. زيد جبد هذه اللي في ال dégradé تاع الوريده واعره، هاي الله يبارك ما شاء الله. هاي هايله، deux descentes de lit و deux coussins، جاية في ال dégradé، التحفر تاعها في الوريده، ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن. مرحبا بكم خاوتنا، حبوكم في الله والسلام عليكم ورحمة الله.